احنا ليس من باب انه التهويل، وليس من باب انه الاعلام الجزائري هو دائما يتحدث عن التحكيم، وانما كل الاعلام العربي والافريقي وايضا العالمي. حتى وكالة رويترز قالت انه في المباراة السابقة، واللي هي حياديه، قالت انه المغرب تأهل، والجدل يبقى قائم في مباراته مع منتخب تنزانيا. مش عارف كرة القدم اليوم وكأس أمم أفريقيا وين راح توصل، لأنه اليوم نستطيع القول، مشاهدينا الأفاضل، أنه كأس أمم أفريقيا اليوم أصبحت نسخة خاصة جدا ومثالية. من حيث ماذا؟ من حيث الفضائح التحكيمية، لأنه يستحيل أنه لما نقول اليوم المغرب علات سقف الفضائح التحكيمية نقول لها برافو، صحيح عليتي سقف الفضائح التحكيمية، ويستحيل أنه في المستقبل راح يكون فيها نسخ مثل هذه. حتى الشغف قاسم مهدي باش تتحدث عن المباريات وتفاصيلها يروح لك، انه انت لاعب كرة القدم لما الحكم يحرمك من حقك في لقطة وفي لقطتين، كيف يكون الفكر والتركيز تاع اللاعب؟ يولي يتقلق، يولي au lieu كي يلعب في الميدان يولي يلعب مع l'arbitre، يولي perturbé. وشفنا كما قال سعيد، وين يعطي لهم les fautes للكاميرون، يعطي لهم غير les fautes اللي بعاد على ال box تاع المغرب. صح. شغل l'arbitre دار ال rôle تاعو intelligemment. انا خلعت كيما عطالهمش ضربه جزاء، هذه عيب، عيب كبير. كما قالوا خاوتي، le minimum تولي للفار. بصح انت كي تلعب وتشوف بلي l'arbitre وين لازم يمد لك la faute ما يمدها لكش، يمدها لك غير في ال camp تاعك، automatiquement تتقلق. وشفنا باللي les joueurs تاع الكاميرون كانوا مقلقين شويه. نظن في الشوط الاول شفناهم ما دخلوش في المباراة كما لازم، كانوا بزاف لاتيين مع l'arbitre، مع l'arbitre، مع l'arbitre. انا نقول dommage بلي لو كان لعبوا شوية كيما الشوط الثاني، les 15 20 dernières minutes، كانوا قادرين يديروا حاجه، parce que ماشي المروك اللي شفناهم زعما مستوى كبيره، ولا à part براهيم دياز ما انا نظن باللي ما شفت حتى مستوى من عندهم. صح. يستناو coup de pied arrêté ويستناوك، على بالك باللي يعاونوهم منين يعاونوهم. نظن باللي بصح قضية ميدان ما شفت انا deux passes، trois passes consécutives، actions اللي لحقوا اللي بوا بها، ولا des dédoublements تاع l'arrière latéral، ولا ما شفنا حتى حاجه. شفنا باللي المباراة لعبت intelligemment من جهة l'arbitre. و la preuve انت خالد في بلادك وفي ستادك، والكاميرون بلا ما نحو القدرة تاعهم ماشي ما كانوش في المستوى كبيرة اليوم. ولاو هما كي كانوا رابحين 1-0 ولاو كاع للور. المروك كانوا يستناو في الكاميرون كش ما قريب يقولوا لهم égalisez لنا، فهمت؟ donc نظن باللي انت كي تكون فريق قوي، ها كي تشوف نيجيريا مع موزمبيق directement راحوا بربعه، ما كاش. هما في بلادهم مع الغاشي تاعهم والحكم معاهم والناس كاع معاهم، وشفنا deux coups de pied arrêtés اللي سجلوا بهم. mais انا نظن باللي والله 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 باللي والله غير بينالتي وهي اللي غيرت كاع المباراة خويا. هنا لو كان عطالهم حقهم يتبدل. انا حاب.